السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. كيف ما تشوفوا في ال title ديال هذا الفيديو، ان شاء الله اليوم غندويو على كيفاش تقدر تخدم ال AI باش تلقى fair trade. المهم كنظن انه شي واحد ما فكر انه شي نهار يدوي ولا ي profiter في ChatGPT باش يجبد له ال contact ديال الشركات واللعيبات ديال الشركات. داكشي علاش قال لي عقل علاش ما نقدرش نشوف هادو كاين هاد ال plan وصدقات. داكشي علاش بغيت نشارك معكم ال méthode. المهم راكو عارفوا فاش كتدخل les websites ولا ال website ديال الشركات ولا شي موقع ديال ال Bewerbung بحال Azubi-Welt ولا ديال Agentur für Arbeit، كتلقى مشكل بانك تدخل لكل شركة خاصك تقلب على ال contact email ديالهم والتليفون نوما ولا عيبات. والصراحة هادشي كي déranger، لحقاش لا بغيتي كل مرة تبقى تدخل كياخذ بزاف الوقت، وفي نفس الوقت فاش انت كتدخل ديك l'annonce اللي حاطين تما راه كيدخلوا له بزاف الناس. داكشي علاش هذيك الشركة راه كيجيوها بزاف ديال les Bewerbungen. داكشي علاش انا فكرت علاش ما نشوفش شي طريقه اللي نقدر نجيب بها ايميلات عشوائيين ديال الشركات. يعني بغيت ن profiter في ChatGPT، غادي يدخل للشركة زعما نعطيه المعلومات اللي باغي انا وهو غيجيب ليا شركات يعني عشوائيين، يعني من اي بلاصة في الالمان وفي ال domaine اللي بغيت انا. بهاد الطريقة يعني تقدر تكون شي شركة غابره حاطه شي annonce شي site اللي ما معروفش كاع وباغيين ال Azubi وهي ما وفهمتي وما كيدفعولاش بزاف. donc هاد الطريقة ان شاء الله انا كنقول الا انا عمري جربتها، لحقاش يلاه هاد ال méthode اكتشفت البارح وقيلا ولا البارح. داكشي علاش كنظن لا تبعتوها الدراري والبنات ان شاء الله يكون خير. المهم ما نطولش عليكم، نبداو على بركة الله ونشوفوا كيفاش. كما قلنا المهم راني وجدت واحد السكريبت، انا غندير لكم ان شاء الله في ال description شنو فيه هاد السكريبت. المهم هادشي اللي درنا في هاد السكريبت، هنا كاينين Unternehmen، كاين Standort، كاين التليفون، وكاين الايميل. هنا شنو غادي نقولو ل ChatGPT؟ نقولو kannst du eine ähnliche Liste für einen Ausbildungsplatz als Ausbildungsname. هنا شنو ال Ausbildung اللي باغي دير نتا؟ Pflege Fachmann، Fachfrau، Verkäufer، Fachinformatiker، Koch، Hotelfachmann، Hotelfachfrau. المهم دير داكشي اللي باغي دير نتا. هنا in Deutschland بطبيعة الحال. هنا غادي نديرو ال Bundesland و Ortsname. المهم بلاصة، المهم واحد ال plan نقول لكم الدراري والدريات، الناس اللي شحال هادي هما كيقلبوا ما لقاوش، حاولوا تستهدفوا القرى، يعني حاولوا تستهدفوا البلايص الصغارين اللي كتظن انك انت ما كيدفعلهمش بنادم بزاف. علاش؟ دابا المدن كيكون عليهم شوية ديال الضغط، لحقاش كيف ما كتعرفوا تلقى شركة كبيرة ولا شي Altenheim ولا Krankenhaus ولا شركة كبيرة، فهمتي؟ كي تكون اصلا كتكون عندها كيدير الاشهار وكتكون عندها كيكونوا les annonces ديالها تيطلعوا هما الاولى. donc كيفاش ال plan؟ ديك الشركة كيجيوها بزاف ديال les Bewerbungen، بزاف بزاف. تقدر انت ال Bewerbung اللي غتصيفط ما غيشوفوهاش هما كاع ويصيفطوا لك leider. داكشي علاش انا كنصيحه شوفوا البلايص الصغارين، شركات صغارين، المهم شي بلايص اللي كيكونوا ولا قرى ولا مدن صغار على حسب. هكا ان شاء الله يقدر بنادم يلقى الزربة. المهم هنا قلنا البلاصة فين كاين، وهنا خلاص نقولوا له دير لنا بحال هادشي اللي عطينا كدا. هو المهم نجربو، ناخدو هنا ChatGPT، نقبطو هاد السكريبت اللي درنا. شنو نديرو هنا؟ مثال قلنا هنا نقدرو نديرو Pflegefachmann in Deutschland. هنا قلنا نقدرو نديرو مثال، نديرو ال Bundesland، نديرو NRW ياك، وندير كيف ما قلنا نديرو غير القرى. هنا نقدرو شنو نزيدو؟ المهم نقولو له ich benötige. Nur die Firmen, die E-Mails كتكتب هكا E-Mails Bewerbung ولا Bewerbungs E-Mail، ندير E-Mails Bewerbung haben. وهنا مثال نديرولو ich brauche مثال شحال من شركة باغيين فيها، نشوفو شنو يعطينا. المهم هنا كتبنالو اللعيبات اللي قلتلكم، هنا قلنالو بلي باغي غير الشركات اللي عندهم الايميل، حيت مرة مرة يقدر يعطيك الشركات غير من طرف. وهنا قلنالو بغينا 30 شركة، نشوف شنو يعطينا. المهم هنا هو تيدير Online-Suche، كيقلب اونلاين. وكتبنا natürlich hier ist eine Liste von 30 Einrichtungen in. هنا عطانا لعيبات هكا، normalement نقدر يعطيك table. المهم نتقولو حنا من بعد als Tabelle، ولكن عطانا. المهم عطانا هنا هذا Klinik، هذا Standort Attendorn، هذا شي Dorf، هذا الايميل ديالهم، وهذا النمرة ديالهم، وهذا ال website plan هكا احسن. هنا عطاوك ال site ديالهم. هذا عاوتاني شي Klinik في مونشنغلادباخ، هذا Klinik في مونشنغلادباخ، هادي في شي لعيبة في فازن. وهنا كيعطيك ال website plan. المهم راه باقي كيعطيك لهذا هكا ساهل، يعني تقدر تمشي direct تبيرفيربي ليهم ولا ما تبقى تقلب. ولا بقيتي كدير هكا راه تقدر في النهار تبيرفيربي ل 400، تمشي تدور على ال Bundesländer كاملين وتدفع ليهم. هنا كيعطيك ال Quellen، عطانا 16. Ich hab 30 Firmen gesagt. ChatGPT خاصك تعاوني في حد الدري الصغير. هاو مشى زدنا اللعيبات. المهم صافي الدراري، ميشيل نعطيو exemple ديال ميشيل. هاد ال Klinik تقدروا واحد ال plan تزيدو هنا عاوتاني، فهمتي، لعبوا كيف ما بغيتو بهادشي. المهم عطيتكم انا ال méthode، تقدر دير هنا ich brauche 30 Firmen، وتقدر تكتب هنا Altenheim، Krankenhaus، ambulant Pflege اللي بغيتي. ولا فاش غادي دير شي Fachinformatiker في Systemintegration تقدر دير شركات صغار تكتبها له تما. المهم على حسب انت اللي بغيتي شنو كيديروا، تقدر تكتب له الشركات اللي كيبيعوا ويشريو على حسب ال Erfahrung اللي عندك. المهم لعبوا كيف بغيتو. المهم هاد ال méthode انا عطيتكم ال méthode كيديروا. المهم هو باقي تيكتب صافي. par exemple غادي ندخلو هنا هاد ال site ديالهم دابا. صافي هو راه دخل direct لل site ودخل لل Bewerbung وجبد لنا ال contact. راه plan الدراري والله حتى plan، ترى ما كنظنش شي واحد عارف هاد القالب، ولكن راه plan. المهم الدراري ما نطولش عليكم الفيديو. المهم عطيتكم هاد اللعيبات، كنتمنى نكون فدتكم بشي حاجه. ولا عجبك هاد الشيء المهم انا والله الا الهدف ديالي الاول هو انه بنادم يريقل، فهمتي، يريقل والله يسهل الامور. وان شاء الله الفيديو الجاي يكون عاوتاني حاجه ما احسن. تهلاو فراسكم.